ما ينفعش تطلع من 2025 بنفس الشخصيه اللي انت طلعت بيها من 2024 ودخلت بيها 2025. لازم تطلع من 2025 وتدخل 2026 وانت شخصيه تانية خالص. عشان كده انا عملت لك الفيديو بتاع النهارده. فيديو النهارده انا هقول لك فيه على 5 عادات لو طبقتهم هتطلع من 2025 شخص متغير 180 درجه، قادر انه يعمل كل حاجه، واصل لمرحله انت نفسك ما كنتش متخيل ان قدراتك توصلك للمرحله. مش عايزين رغي كتير، يلا نشات. اهلا بيكم يا جماعه في قناه جيم السلطان اللي عملتها مخصوص عشان ما تبقاش عطلان. لو مهتم بتطوير نفسك وانك تعلم من نفسك وتكون انسان جديد، ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو، واكتب لي تحت في الكومنت ايه العاده اللي انت مستمر عليها لحد دلوقتي في 2025. ده لو حصل وانك استمريت على عاده واحده من اول السنه لحد دلوقتي. بما اننا داخلين خلاص على نص السنه، خلاص احنا داخلين على شهر 5 وشهر 6 دخلنا على نص السنه، فانت لو عملتش حاجه في النص الاولاني تقدر تعمل كل حاجه في النص التاني. لو طبقت بقى ال5 عادات اللي هقولهم لك في فيديو النهارده هيغيروا حياتك خالص وهيخلوك احسن وهيطوروا من شخصيتك. الحاجات دي انا ما بقولهاش فلسفه ولا بقولها قرايه ولا بقولها اي حاجه، الحاجات دي انا بقولها انا نفسي طبقتها شخصيا. اول عاده معانا وهي انك تطبق اكتر من انك تتعلم. انا قلت قبل كده العاده دي في فيديو من الفيديوهات، ودي من كتر اهميتها بقولها لك تاني. بالنسبه للناس اللي اخذت خطوه وبقت تقرا كتير، ليه انت ما بتنفذش اللي انت بتقراه؟ ليه ما بتحولش الفكره لحقيقه؟ لو اتعلمت حاجه النهارده بكره على طول طبقها، ما تضيعش وقت، ما تستناش كتير. اتفرجت على فيديو، خدت كورس، ايا كان اللي انت عملته طبق على طول. التطبيق هو اللي هيوصلك، التطبيق هو اللي هيفرقك عن ناس كتير بتتعلم بس. تاني عاده معانا وهي انك ما تستناش الوقت المناسب. مفيش حاجه اسمها وقت مناسب. لو كل انسان ناجح استنى الفرصه واستنى الوقت المناسب عشان ينجح فيه، ما كانش حد ناجح من الاول. الناجح بالنسبه له النهارده الوقت المناسب، بالنسبه له الساعه دي الوقت المناسب، بالنسبه له الدقيقه دي الوقت المناسب. فكره في دماغي هطبقها النهارده، ايه اللي يخليني استنى بكره؟ هطبقها بالامكانيات اللي معايا دلوقتي، بالفرص المتاحه حاليا. طبقها ومش مهم الخسائر، طبقها مش مهم انك تفشل، المهم انك تكون طبقتها. فانت خلي النهارده بدايه لتحقيق حلمك. تالت عادة معانا ودي اللي مش موجودة في 99% من الناس وهي الاستمرارية. سهل انك تنزل الجيم، سهل انك تبدأ شغل جديد، سهل انك تحوش، سهل انك تبدأ تفتح قناة يوتيوب، سهل انك تبدأ. بس الصعب بقى واللي هيفرقك عن ناس كتير جدا هي انك تستمر في اللي انت بدأته. انا بدأت اروح جيم، يبقى تستمر في الجيم اللي انت رحته ده. بدأت اشتغل والشغل مش عاجبني، استمر في الشغل لحد ما اجيب اخري فيه. اي حاجه انت بداتها لازم تكملها لحد اخرها. الاستمراريه دي هي العاده اللي هتوصلك، هي العاده اللي وصلت كل الناس وهتوصلك انت كمان. رابع عاده معانا وهي انك تكره تضييع الوقت. اوحش صفه من الصفات وهي انك تضيع وقت كتير. انا في ناس مثلا بتسالني بتقول لي انت ازاي لسه في كليه بتدرس وبتروح الجيم وعندك شغل وبتصور فيديوهات يوتيوب وكمان في حاجات تانية بعملها؟ بص يا معلم، اليوم 24 ساعه، انت تقدر تقسمه في كل الحاجات دي. انت متخيل ان 24 ساعه يعني انت لو خدت منهم مثلا 6-7 ساعات نوم، انت تبقى معاك حوالي 17 ساعه في اليوم. شيل منهم 3 ساعات مثلا لو انت هتاكل فيهم، هتدخل فيهم الحمام، هتعمل فيهم اي حاجه، اتبقى معاك حوالي 14 ساعه في اليوم. لو انت مثلا بتشتغل قول 8 ساعات، اتبقى معاك 6 ساعات في اليوم. ال6 ساعات دول بقى هم اللي هيغيروا حياتك. ال6 ساعات دول هم اللي بيفرقوا شخص عن التاني. خامس واخر واهم عاده معانا ودي عن تجربه شخصيه وهي انك تطلب من ربك المستحيل. عايز اقولك ان اي شخص عادي لو شاف حد بيدعي ربنا انه يكون مثلا اغنى رجل في العالم هيضحك عليه. فهمني بس هو بيضحك عليه ليه؟ يعني انت لما تدعي ربنا دعاء زي ده، دعاء اللي هو يعني حاجه بتحصل مره في المليون كده، هل ربنا هيجي يقول لك هو انت بتأفور؟ ربنا هيقول لك انت بتأفور؟ يعني ربنا مستجيب الدعوات، ربنا قادر على كل شيء. اي حاجه انت هتدعي بيها ربنا هيستجيب. انت اسعى بس ورا حلمك وادعي وربنا هيشوف سعيك ده وهيوصلك للي انت عايزه. وبس كده يا معلم، دول اهم 5 عادات انت لو طبقتهم في 2025 هيوصلوك لمرحله تانية وحته تانية انت مش متخيل انك تقدر توصل لها اصلا. عايزك تكتب لي تحت في الكومنت اهم عاده من ال5 عادات دول انت شايفهم من وجهه نظرك هتطبقها او انت بتطبقها. شاركوني ارائكم. ما تنساش بقى تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو لو الفيديو عجبك او فاتك باي حاجه. زي ما بقول دايما، انسى اللي فاتك وخليك سلطان حياتك.